الناس راه باغا تضحك، وعلي قبل يمين تا غضحكوا، وها وجهي ها وجهكم الا ما ضحكتوش. يلا نتلاقاو السيدي. يكذب عليكم الكاذب اللي يقول لك دوك زويزوات كيحسوا بالحلاوه ديال المناسبات. كتلقى الراجل جايب الحولي وجايب معاه قزار، وانت ملي ما تعرفش تذبح جيب معاه جوج شاورمات. والمراه ديالو مأثره بداك الشيء ديال الرفق بالحيوان، مشاركة في واحد الجمعية. Oh mon Dieu غادي تقتلو، لا غيكافروا ويعلقوا لك في الحيط. هدا عليها المتوحش، هدا هذاك راه حيوان اليف طري، شعوينات وشعوينات وكي دايرين. شوف ناري غادي يجرحو. نص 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 نص، حيد ليه الموس. نص نص. هذا مجوجه براجل ولا بقريد؟ او نص نص قلب عنده هشيش اكثر من مرته. والله الا قطع لينا قلبنا هاد le mouton. قول لي يا سي الجزار ما نقدروش عنسلقوه. احيد لا الجامع نص نص اللي ولدك جا كيلعبو هنا. كيذبح الجزار حتى كتخرج لي عاوتاني ديك خيتي. اوه شوف جمع كاع دوك اطراف ديال الجثة ديهم معاك. اطراف الجثة معيدين بجريمة، هادو عندهم شي عيد. هادو ادخل شي زنقه من ديالنا وتفرج ها الاجواء ديال العيد. يا عبد القادر يا بارك عواشرك، يا تعايد وتعاود، يا نوض ذبح لنا البكمه راه النهار طلع. كينوض الراجل جاعر باغي يشوف الدم ومولف بالمضاربات. كيشد الحولي من هنا بحال شاد شفاره. كيجي واحد الدري عنده مشمكر، ولا يا بو معامن، وانت قول لي معامن، قول لي اش واقع. ذبحتي الستون. خليني انا غنفخو مع الدري معرقه سيليسيون، كاع داك السوفل طلقوا في الحولي، والحولي ولا ميد مع بمذاق ديال السيليسيون. وتعالى تفرج يا العشيقه داروا القطبان، جداهم مع ضربت واحد ثلاثة ديال القطبان او يتنشط ليهم. ولا لقاو لها الحل، كرموا لها الكرشه وعطاوها لها، فين ما كيتزير عليها الحال كتجبدها او كتسكت تنعس. وعلى ذكر الكرشه، المراة راه كتعنق الكرشه بزبلها بحال معنقه شي وحده من فاميلتها، كديرها في بانيو تقول عا كتصبن في السروال ديال الجين، وراه التقليه تما حبل ديال النشير غادي يعمر غرام ما يفلش من الحولي مصران. وقال الاخر كيبرونشيوه في روبيني تقول غيسقيو جرده، ما يتفاكوا معاه تيتنقى يا قرون ما لا يقيل والو. كتلقى المراة هازه مقده ومضاربه معاهم. قالوا لي مزيانين الجعره. هذه مراة ولا عفريت، ولا اني ناشطين ومعيدين وكل شيء بخير. ارى اليوم اللي كيتعرضوا دوك زويزوكات شي عرس وسط الناس الشعبيين، او تعالى تفرج. يلاه دخلت ناريمان، regarde les sauvages ils mangent la viande. وباش بغيتي تعشاو بشلاضه طلع على فاطمة الغلاقه كاع ما مسوقه، حاله واحد الخبزة وتعمر فيها. يا الدراري عندي ما يبقاوش لي قبل اللحم ديال العرس يا اختي. يا ذاك النهار مشيت بلاش، واحد فمو لحق ليه لودنو، مليوطين يا اختي خرجوا لجدهم سي زيزي كان ياكل لحم خضر. كاميرا شاده عليها وهي كاع ما مسوقه. يا صور يا صور وكل شي خوار. كدير الخبزة في قلع emporter وتديها للوليدات. ارى اليوم ملي كتبدا الموسيقى، ناريمان نوضي تشطحي. والله يا اختي ما قديت، عرفتي دوك جوج حليوات اللي كليت تقلوا لي على قلبي. وانت فينا هما المقادير باش غتشطح؟ فينا هي الفورمة ديال الشطيح؟ عصا محزبه مضمه. ونوضي نوضي ديري le geste، نوضي ديري le geste. ها هي ناضت الحيرة نايضه، هي قالك شاده جوج زغبات من هنا. يا تشطحي بالنية العلوه ما تبغيش تقويها الباه. يا شطحي بالنية العلوه ما تبغيش الغش درك تعوجي. طلع على حليمة الدرداكه، ما تسنى كاع اللي ينوضها. مع الكواماجي كيبدا يسخن هي يا طيحني. والعلوه سالات وهي باقا كتركل، حاسه بالتقليد والتقل ديال العلوه. حاصول يا ناري. المهم الله يقتلنا وسط الناس الشعبيين. اما لا متي وسط دوك زويزوات وقنازك دوز عبد يجي. شكرا الجمهور. عندهم على العراسات. اجي بعدا مالك مع الدي جي، ها داروا لك les DJ اخويا؟ انا سمعت شي طنقنيقه قالوا لي كدير دي جي خزنه. كنت ماشي كندير خزنه، كنت دي جي ودابا voilà. ولكن شوف داكشي في الدم بحال ال vélo، ما كتهربش، ما تخافش. انا بغيت واحد القضية قبل ما نمشيو عند لجنة تحكيم برنامج. صحابنا ديال الصوت عفاكم، عاودوا عطينا ديك الموسيقى ولا حتى تعاود تشطح بالله. شكرا. تصحى اختي ما قرا لك سي راسك. مول راسها صحيح. يلا نمشيو عند لجنة تحكيم برنامج لطيفة احرار. الراي ديال في الصويلح وشوية ديال الهدوء عفاكم الجمهور ديال الكوميديا. الصويلح كيجتهد بزاف، وشي مرات كاع كيجتهد اكثر من القياس. يعني.